أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.